السلام عليكم أعزائي المتابعين أينما كنتم، حياكم الله ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة المحترف. معكم اليوم بموضوع من أجل حماية أنفسكم من المخاطر التي قد تهددكم. هو جهاز دفاع عن النفس بسيط كما تشاهدون أمامكم في الصورة، ولكن مفعوله قوي جدا. لماذا قوي؟ لأن هذا الجهاز أعزائي المتابعين يقوم بإصدار قوة كهربائية مقدارها 400 ألف فولت. 400 ألف فولت، ليس 220 320 فولت، 1000 فولت، لا 400 ألف فولت. وتابعوا معي، هذا شكل 400 ألف فولت. 400 ألف فولت قادرة على أن تجعل الشخص الذي يهدد سلامتكم أن يصاب بغيبوبة أو يخاف، مجرد أن يشاهد التيار الكهربائي يخشى على نفسه منه كما تشاهدون. أعزائي، قوة هذا الجهاز لا تكمن هنا فقط، فعندما نضع قطعة حديدية، وأتمنى أن يظهر هذا الشيء بشكل جيد أمام الكاميرا، فعندما نضع قطعة حديدية ستنتقل الكهرباء الموجود هنا سينتقل مباشرة إلى القطعة الحديدية. شاهدوا معي أعزائي المتابعين ماذا حصل في القطعة الحديدية. سأحاول أن أظهر لكم الصدمات الكهربائية ماذا فعلت في هذه القطعة الحديدية كما تشاهدون. فالجهاز أعزائي قوي جدا، وطريقة تصنيعه هي بسيطة جدا. لا تعتقدوا أن الأمر معقد. أما بالنسبة لمن يتساءل عما دور هذا الكيبل، هو فقط كيبل أشحن من خلال البطارية، كون أن عندما التسجيل نفذت البطارية، وبالتالي لكي لا أنتظر طويلا قمت بوضع كيبل الشحن لشحن البطارية. أما الجهاز فهو يعمل بدون كيبل، ولكن يمكن كذلك شحنه. إذن كيف سنصنع هذا الجهاز البسيط جدا في مكوناته؟ تابعوا هذه الحلقة، ابقوا معي. إذا أعزائي المتابعين، هذه القطع التي من خلالها كونت هذا الجهاز، وأهم قطعة في كل هذه القطع هي هذه القطعة، والتي قد يستلزم عليكم شراءها عبر الانترنت. هذه القطعة دورها أنها تحول 3.6 فولت إلى 400 ألف فولت، فهي القطعة المسؤولة عن جعل الجهاز يصدر 400 ألف فولت. وهذه القطعة يعني ثمنها يتراوح ما بين 20 درهم و 30 درهم. لقد أضفت لكم رابط لشراء القطعة أسفل الفيديو، يمكنكم شراءها من أي بائع تريدون. فالثمن كما قلت يتراوح ما بين 20 درهم و 30 درهم بالنسبة لهذه القطعة. طبعا سنحتاج إلى باور بانك، وباور بانك هو مهم جدا لأننا من خلاله سنوفر 5 فولت لهذه القطعة من أجل الاشتغال، كما سنتمكن من شحنه كلما فرغ الجهاز من الشحن. سنحتاج إلى سويتش، أضفت لكم كذلك رابط شرائي من على الانترنت. أما إذا كنت لا ترغب بشرائه من الانترنت، فاذهب إلى أي محل لبيع المواد الكهربائية واسأل عن سويتش مثل هذا، أو يمكنك البحث عنه في الخردة أو سوق الخردة المتواجد بمدينتك. سنحتاج كذلك إلى يعني فيشة أو بريز من أجل ربطه مع هذا الجهاز. سنحتاج إلى لصاق، ثم إلى رأس يو اس بي من أجل إدخاله في الباور بانك والحصول على 5 فولت مباشرة من الباور بانك. سنحتاج كذلك إلى قطعة. أنا استخدمت هنا ريموت كنترول قديمة، ولكن هنا يمكنك استخدام قطعة خشبية، لأن كما قلت أن الجهاز يجب أن يكون نوعا ما يكون بعيد منك لكي لا يسبب لك أذى. فمن الأفضل أن يكون نوعا ما قطعة خشبية قدرها أو يعني 30 سنتيم، تكون على هذا الشكل. أنا استخدمت ريموت كنترول قديمة في هذا الشرح. إذن هذه كل القطع التي سنحتاجها. الآن سنشرع في التركيب. إذن أعزائي، سنقوم بتفكيك الفيشة وللحصول على الأقطاب الحديدية التي سنركبها على القطعة التي اشترينا. طبعا هناك السلك الأحمر والأخضر، نترك السلك الأحمر والأخضر ونركبها على السلك الأحمر فقط هنا في الجانب الآخر، ليس الجانب الذي فيه السلك الأحمر والأخضر بل الجانب الآخر. نركب القطعة الحديدية على هذا الشكل، ثم نعيد إدخال الأقطاب إلى مكانها في الفيشة على هذا الشكل. إذن لدينا الآن القطعة مثبتة على الفيشة. نأخذ الآن
القطعة الخشبية، أو أنا أخذ هنا أو كمثال عندي ريموت كنترول، سأقوم بتثبيت القطعة على رأس الريموت كنترول على هذا الشكل، ثم أثبت كذلك القطعة الأخرى على الريموت كنترول على هذا الشكل. جميل. الآن سنقوم بأخذ الباور بانك ونقوم كذلك بتثبيته على هذا الشكل. الآن سنأخذ قطعة اليو اس بي وسنقوم بإلصاق الجانب الأسود من القطعة في الخيط الأخضر باللون الأخضر أو السلك الأخضر على هذا الشكل. جميل. ثم نعزلها بواسطة شريط لاصق. جميل. الآن سيبقى السلك الأحمر الموجود في القطعة مع السلك الأحمر اليو اس بي. سنقوم باستخدام هذه القطعة سويتشة ونربط كلا الطرفين مع السويتشة. سنربط السلك الأحمر مع الطرف أو مع الطرف الأول، ونقوم كذلك باستخدام شريط لاصق من أجل العزل، ثم نربط القطعة الثانية من اليو اس بي في الجانب الثاني من القطعة. أصبحت القطعة جاهزة من أجل التركيب. إذا سنركب اليو اس بي على الجهاز. جميل. على هذا الشكل. ثم نركب القطعة هنا أو قطعة السويتشة على هذا الشكل. بطبيعة الحال يجب أن نترك القطعة أو نمسك بالقطعة إلى أن تجف من أجل أن تكون جاهزة للاستعمال، وهكذا يكون الجهاز جاهز للاستعمال. فبمجرد الضغط على السويتشة سيمر الكهرباء إلى هذه القطعة، وبالتالي ستصدر كهرباء، وبهذا يكون الجهاز جاهز للاستعمال. إذا أتمنى مسبقا أن تكون حلقة اليوم قد كانت مفيدة بالنسبة إليكم، وأضرب لكم موعد إن شاء الله في حلقة أخرى بإذن الله. لذلك حين لا تنسوا الاشتراك بقناة المحترف على اليوتيوب، أزيد من 1,200,000 مشترك. يمكنكم دائما كذلك الالتحاق بمدونتي الرسمية www.tshiprofession.com أو كذلك على صفحتي الرسمية. إلى حلقة غد بإذن الله. دمتم في أمان الله. إلى اللقاء.